السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يخليكم كاع الناس اللي قاعدين يشوفوا هذا ال live، ماذا بيا هذا ال live يتبارطاجا باش يوصل ال message، باش الرسالة توصل، النداء اللي غادي نديره دروك يوصل. راني سبق لي ودرت شحال من live وهدرت على الحالة الكارثية اللي رانا عايشينها حنا اصحاب باطمه طلاين، الفئة اللي راهي مقصيه plutôt. ماذا بيا اي واحد غادي يشوف ال live يبارطاجيه، لعل يكون سبب في باش يوصل هذا النداء. Bon، الموضوع تاع هذا النداء هو طلب التدخل ومديد المساعدة وفتح تحقيق حول العديد من التجاوزات، surtout علينا حنايا الفئة اللي راهي مقصيه، اللي الحقوق تاعنا راهي مهضومه، رانا مقصيين من غير وجه حق. حنا avant، كما قال لك، avant tout حنا رانا جزائريين. هذه الحاجة الاولى، هذه النقطة اللي très importante. حنا رانا من جنسية جزائرية وعندنا الحق السكن. هذه هي النقطة الاولى اللي لازم نبازو عليها. انا جزائرية عندي حق السكن. حاجة الزوجه، حنا رانا ولاد الحي، ولاد حي باطمه لاين. يعني مادام راني جزائرية وبنت الحي، يعني راهي تتوفر فيا جميع الشروط. وهاد الهضرة اللي راني نقولها تاع جميع الشروط، هذا حسب تعليمات رئيس الجمهورية عبد العزيز عبد المجيد تبون من كان ابان عهدته الوزارية في 2015. يعني من كان وزير اعطاها هذا الامر، دار هذا القرار وداره مع اتفاق مع الوالي السابق زعلان. يعني اعيد هاد الهضرة، راني déjà هضرتها وراني نعاود نقول فيها وراني نركز عليها، parce que هذا c'est un point très important في هاد l'affaire. يعني هذا قرار وزاري جا من عند السيد رئيس الجمهورية ابان عهدته الوزاريه، وكان على اتفاق مع الوالي السابق لولاية وهران زعلان. يعني حنا ولاد الجزائر، ولاد الحي، وهذا قرار راه ينص باللي حنا نستافدوا، وهذا قرار وزاري. يعني ما كاش سلطة قوية غادي تقدر يعني سلطة اقوى من هذا القرار، يعني باش ما تتنفذش يتنفذ هذا القرار. حنا هذه الفئة اللي راهي باقية تاع اصحاب الروكو، اللي راهي تتوفر فيها جميع الشروط، حنا نطلبوا من السيد رئيس الجمهورية ومن السيد الوزير الاول ومن رئيس الدائرة ومن والي ولاية الوهران الحالي اللي هو سعيد سعيود التدخل العاجل في هذه القضيه. حنا رانا مضرارين، ما عندناش وين نروحوا، حنا رانا نباتوا برا، حنا رانا نباتوا برا. حنا ماذا بينا تفتحوا تحقيق في هذه القضيه، تشوفوا علاه حنا ما ديناش، علاه، ما هو السبب الرفض تاعنا، شو هو لا سبب الرفض، على اي اساس تم الرفض تاعنا. وحنا رانا ذوي الحقوق، حنا رانا ذوي الحقوق، تتوفر فينا جميع الشروط. حنا التالي فينا راه مفوت 30 عام، حنا اللي ما راش مفوت في ذاك الحي راه مفوت 30 عام. يعني كيفاه قاسونا برا بهذه الطريقة؟ كيفاه حتى واحد ما حل لنا الباب؟ كيفاه راهم يتلاعبوا بينا لهاد الدرجة كاع؟ حنا رانا بولادنا، عيب عيب هاد الصوالح يصروا في الجزائر، عيب. ناس عندهم حق، جنسية جزائريه، عندنا حق السكن، ولاد الحي، تتوفر فينا جميع الشروط. وين راه سبب الرفض هنايا؟ شكون المسؤول علينا حنايا؟ شكون المسؤول على هاد القرارات؟ شكون المسؤول على هذا الطعن المرفوض؟ وين راه سبب الرفض؟ وراهي la liste finale تاع الرحلة تاعنا. كاين بزاف تجاوزات راهي كاينه، وحنا ماذا بينا يديروا تحقيق ويعطونا la liste finale ويشوفوا شكون اللي استفاد. كيف حنا رانا نروحوا للحي نلقوا ناس اجانب سكانين بالعين؟ لمن هادوك سكانين بالعين؟ وتاع من هادوك سكانين لهم بالعين؟ ولمن دوك حنا؟ كيف من حنا رانا مرفوضين والاجانب راهم يسكنوا في الحي؟ شكون المسؤول عليهم؟ شكون اللي جابهم؟ شكون اللي هادو مين جاو هادو؟ شكون اللي عطاهم مفاتيح باش سكنوا؟ وين خلصوا؟ على اي اساس؟ ماشي كاع à ce point. هذا ظلم، هذا ظلم، هذا ظلم، هذا ظلم رانا عايشينه حنايا الفئة اللي راهي مقصيه في باطمه الطليان. Déjà la preuve، حنا غير في وسطنا حنا الناس عندهم la pré-affectation ومازال ما عطيتوهمش ديارهم. ناس عاشوا 40 سنه، طردتوهم من ديارهم، قصتوهم برا. Des vieilles، des vieux راهم قاعدين برا. شحال من وحده راهي دايرة pic de tension، شحال من مرة دارت pic de tension. Après 40 ans هي عايشه في le quartier، من بعد تلقى روحها برا، ما كانش. كاين شحال من الكاره معانا تما، بلا ما نذكروا اسماواتهم، ربي يفرج عليهم ويفرج علينا حنا تاني. كاين اللي عندهم bon de route مازال ما داوش ديارهم. C'est pas logique. كيف انسان تعطيه ال bon de route وما عندهش دار؟ كيش هادي؟ كيش تندار؟ هاد الاخطاء الادارية هادي حنا رانا نخلصوا فيها. هاد الاخطاء هاد الادارية حنا رانا نخلصوا فيها. تروحي للدائرة ما يستقبلوكش. ولينا كل يوم نوضوا الصباح نعرفوا غير direction الدائره، من 8 تاع الصباح 4 تاع العشية واقفين في الدائره. كان اللي يهضر معاك، كان اللي à part الامن، à part الامن اللي يهضر معاك يستقبلك. لا غالب، حنا خاطينا، ماشي هنا الشيف دايره، مازال ما جا الشيف دايره. كي تدخلي لداخل عند soi-disant اللي تحت شيف دايره، حنا خاطينا اللجنه، لجنه، ها نتوما الدايره. ومن بعد شي تروحي عند اللجنه، يقول لك حنا خاطينا، ساعدونا الدايره. تروحي عند الوالي، يقول لك انا خاطيني الشيف دايره. تروحي عند الشيف دايره، يقول لك انا ما نتاخذ اي قرار. Mais c'est pas logique. كيف ما تتاخذ حتى اي قرار؟ هذه ما كاش منها. شيف دايرة كيف ما يتاخذ حتى قرار؟ بصفتك رئيس لجنة تقسيم السكنات، شيف دايرة انت هو رئيس لجنة تقسيم السكنات، والوالي انت هو رئيس لجنة الطعون. مين ما نروحوش حنا عند الشيف دايرة ونروحو عند الوالي؟ عاد ما نروحو، والوالي هو اعلى سلطه، normalement اعلى سلطة هنايا في الولايه. كيف دوك حنا وين نروحو؟ عبالك تجي تخمم لها تقعد بلا عقل. انا غير نتبعو، تروحي للدائره، تعاود تروحي للولايه، تعاود تروحي للحي، تعاود تروحي من، تعاود تروحي من، ايام كان والو. حنا عند وسيط الجمهورية تاني كذلك، اللي تهضري معاه يقول لك انا je vais faire passer le message. هاد ال message مازال كاع ما وصلش. هاد ال message راهم يوصلوا فيه مازال كاع ما وصلش. حنا شعب ما عندنا لا حول ولا قوه. حنا لا حول ولا قوه. حنا رانا نتبعوا في السلطة تاعنا ولا نتبعوا في الدولة تاعنا. يقول لك روحي هاك، روحي هاك، روحي هاك، انا نروحوا، بصح بدون جدوى، بدون جدوى. يعني حنايا رانا نتبعوا فيهم، بصح رانا عارفين بلي ما كان والو من موراها. حنا ماذا بينا يكون كاين تدخل من طرف رئيس الجمهوريه، من طرف وزير الاول، وماذا بينا حنا ثاني من شيف دايرة هذا جديد اللي جابوه، من والي ولاية وهران. حنا على بالنا بلي الوالي راه لاهي بالعاب البحر الابيض المتوسط، وعلى بالنا كاع راه يدور، وعلى بالنا شكاين، بصح حنا تاني رانا قضية لازم تتعالج في اقرب وقت. حنا تاني لازم تحلوا لنا الباب. حنا تاني رانا مغبونين. حنا تاني رانا نباتو برا. حنا امهات بولادنا رانا نباتو برا. حنا رانا نباتو برا. اكثر من هادي ما كانش، اكثر من هاد le cas ما كانش، parce que مين مرا توصل هي وولادها يباتو برا، انا je vois pas حاجة pire que ça. حاجة pire que ça y a pas. Je pense pas بلي كاينه حاجة pire que ça. قارعي يقول قارعي، عايشين في l'ignorance، رانا عايشين معاهم في l'ignorance. بصح jusqu'à quand؟ Jusqu'à quand حنا غادي نستحملوا هاد ال problème هذا، كما قال لك الواحد، هاد الكارثة اللي رانا محطوطين فيها حنا؟ Le contrat était très clair باللي اي انسان تتوفر فيه الشروط، يعني متزوج عندها اولاد، ولا مطلقه عندها اولاد، ولا انسان كبير في السن اللي تتوفر فيه الشروط باش يتحصل على سكن، يدي من حي باطمة الطليان. وهذا قرار وزاري داره رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون إبان عهدته الوزارية. راني نقول فيها ونعاود، إبان عهدته الوزارية في 2015. يعني اللي تتوفر فيه هذه الشروط من حقه يستفيد من السكن في هذا الحي. وهذه كاع هذه الفكره، ويدي ويستفيدوا كاع، علاه؟ Parce que حنايا عشنا 40 ans في اناء، في حوض ما تتوفرش فيه الشروط تاع المعيشيه. Légalement, normalement ما نعيشوش تما، مصنوع بمادة ممنوعة عالميا اللي هي l'amiante. يعني حنا من تروح باطمه الطليان تلقى ناس والديها ماتوا ب cancer، خوتهم ماتوا ب cancer، جدودهم ماتوا ب cancer، هما تلقاهم مرضى امراض مزمنه، الحساسيه، الربو، صوالح كاع. كيما قال، كاع الحبوب الكحله جاتنا تما، كاع الحبوب الكحله جاتنا تما. يعني حنا رانا على حق. حنايا ما درنا ما demandينا تعويضات. حنا تنازلنا على كاع الحقوق تاوعنا. حنا تنازلنا على كاع الحقوق تاوعنا هذه كاع مقابل سكن. سكن هذا ما كان. وديتو ارض elle vaut des milliards. حنا البلاصة تاعنا elle vaut des milliards اللي داوها. يعني هاد السكن ما يبانش كاع، هاد السكنات كاع اللي عطاوهم لنا ما يبانوش مقارنة مع البلاصة اللي كنا ساكنين فيها. يعني ان شاء الله يوصل ال message، رئيس الجمهوريه، الوزير الاول، الوالي وهران، شيف دايرة تاني تاع وهران، اي مسؤول، اي انسان عنده القوة باش يعاوننا، اي انسان راه intéressé بالقضية تاعنا يتصل بينا. حنا اي طالب، كما قال لك، احنا نطلبوا يد المساعدة من اي انسان عنده un pouvoir ولا عنده دخلات ولا يقدر يوصل ال message تاعنا، يشوف المعاناة تاعنا. حنا رانا نعيشوا في معاناه. حنا وصل بينا الحال كنا مستورين في ديارنا مع ولادنا، لقينا روحنا برا. حنا كنا في ديارنا، نرقدوا في ديارنا، مستورين في ديارنا، رانا برا، لقينا روحنا رانا برا. C'est très grave. انا عندي 30 عام، à peine 30 ans، j'ai à peine 30 ans، même pas، j'ai pas même pas les trentaines. هيا راني نبات برا انا وبنتي. كل يوم وين نروح، كل يوم وين نروح انا وبنتي، كل يوم نطلبوا في دار، نشوفوا شكون يستقبلني، شكون ما يستقبلنيش. mais ما نلقى حتى واحد، هي نبات برا انا وبنتي. علاه؟ جزائرية عايشه في بلادي، عندي حق السكن، بنت الحي ما ديتش سكن. C'est pas logique. تتوفر فيا جميع الشروط، علاش الطعن تاعي ماهوش مقبول؟ C'est très grave. حنا نطلبوا برك ال message يوصل، وان شاء الله كاع اللي راكم تشوفوا في هذا ال live بارطاجوه، partagez le maximum هذا ال live. ان شاء الله يوصل ال message، ان شاء الله النداء تاعنا يوصل. حنا رانا نطلبوا طلب تدخل ومديد المساعدة وفتح تحقيق، فتح تحقيق حول العديد من التجاوزات. راه كاين تجاوزات بزاف بزاف، تجاوزات صراو في هذا الحي هنا، في هذا الحي. هذا الرحلة راه فيها بزاف بزاف تجاوزات. والحاجة التالية اللي غادي نقولها قبل ما نكمل هذا ال live، اعطونا la liste finale. من حقنا كي اي رحله تصرى عالميا ولا في l'Algérie ولا، donc اي رحله تصرى فيها une liste finale. C'est pas logique تترحلي ما كاش la liste finale. علاش ما كاش هاد la liste finale؟ يبقى السؤال مطروح. ماذا بيكم تبارطاجوا ال live باش يوصل هاد le message، باش يوصل هاد le message ان شاء الله للمسؤولين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم.